السلام عليكم حبايب قلبي، حبيباتي يا روحاتي، رجعت لكن بداط لي بعض الدول يسمونه مشبك. كاستين طحين نفس هاي، كاستين ونص، كاستين سميد، عفوا سميد، لان انا صورت ولقيت ما مصور، عارفه شلون عد هذا. ونص كاسة طحين، كاستين سميد ونص كاسة طحين. مشبك بعض الدول يسمونه مشبك، احنا بالعراق نقول داطلي. خمرة، تمام يا روحي، تمام. خاشوقتين شكر، خاشوقتين اللي بعضهم الدول يسمونها معلقة، احنا خاشوقتين وللهجة العراقية. حلوة حلوة هيك. مقادير سهلة وبسيطة. سميد كاستين ولا كوبين ونص كوب طحين، خاشوقتين شكر وخاشوقة خمر. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على سيد المرسلين أنا وأنتم، صلوا على الماء تدريجيا. وسميد، لأنه السميد يريد مي يشرب، حبايته تفتح. وهو كل من السميد هم اكو انواع، اكو يشرب واكو لا، يعني باكر ان شاء الله بحيل الله اريد الدعاء منكم. باكر عند طهر ابني اللي نسميه احنا طهر، بعضهم يقولون ختام يسمونه، بعضهم تعقيم، مدري هالاسم هذا، بس احنا نقول طهر. باكر طهر وليدي، وعليكم بالدعاء، ادعوا لي لان انا متوتره من هسه، متوتره. شفتوا شلون؟ هسه هي تشوفونها خفيفه، تمام. نتركها احنا نص ساعه شويه تخمر وترتاح، وحبايه السميده يعني تشرب المي، تمام. حبايه السميده تشرب مي، حبايته تصير حلوة، تكفح مثل ما نقول، تفتح عفوا او تفح من تفح. نروح شو نسوي؟ نغطيها هسه احنا. اروح اسوي الشيرة اللي هي بعضهم يسمونها قطر. اروح على الشيرة، شوفوا شلون اسوي مقادير الشيرة. ضروري، خلي اقول كان بنات شغلة الله يوفقكن، ضروري الشيرة سخينة. ليه ثخينة؟ لأنه أي حلاوة من هالحلويات، إذا القطر ما سخين تخرب. سمعن قليباتي، 3 قلاصات شكر، 3 قلاصات شكر، قلاص نفس هذا، تمام. ماي قلاص ونص، قلاص ونص ماي. ليش؟ أريدها سخينة، ما تاخذ علينا على النار، ما تطول على النار، 5 دقايق تمام على النار. أول ما تفور أول فورة نخلي عليها لامندوزي أو عصرة ليمون. نكمل الفيديو ونشوف شلون راح نسويها. شوفن بنات حبيباتي، شوفن الله يوفقكن، فارت شوية لامندو، أوف أظن حطيته هواي، لأن جاي أصور التليفون بيدي، إن شاء الله ما تصير حامضة. شوفني يا روحي، من ساعة يقولوا لي صوتك ناصي علي، يعني شو أسوي إذا هو صوتي ناصي؟ والله العظيم كل علاته هذا، يعني كل علاته هذا جاي على صوتي أني. 3 قلاصات شكر، الشيرة مهم يعني المقدار، 3 قلاصات شكر بقلاص ونص ماي. صراحة أنا خذيت قلاص ونص ماي، رجعت كملت نص، سويته قلاصين، عارفة شلون؟ يعني 3 قلاصات شكر بقلاصين ماي. شلون ثخينة؟ أيام شلون ما شاء الله، هي نجاح الحلويات الشيرة. شوفن حبيباتي، راح أخلي شوية صبغ، مامي اقعد شوية صبغ أخلي على مود شنو؟ شي يصير شوي هيك. أي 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 غالي الصبغ هذا قتلني شوي يا مامي. شوي لونه يصير اصفر، يعني حتى اللي اي حلاوة راح اشوف في الاخير شلون. مثلا داط من تسوي نخليها يطلون شي بسيط، صفار بسيط، ولا مو صبغ، يعني زعفران مرات اخلي اني. بعد حبيباتي شلون ثخينة الشيرة، يعني من اشيلنها شو عليها، اطفيها وابردها بين ما اكمل الغراض الداطلي. يا حبايبي رجعت هسه اني للعجينة مالت الداطلي. already يعني نلقاها ثخينة. ليش؟ لانه هو السميد يشرب الماي، فش ما خليت رشة مي، ماكو اشكال. ما عندها روبة تخليه شو اسمه رشة مي تخليه، تمام. هسه انا خليت روبة، خاشوقتين روبة صغار، راح اخبطها وارجع لكم. خبطتها عشان صارت لينة، ما ريتها صلبة العجينة، ما ريتها صلبة، ريتها لينة. لقيتها انا صلبة، هو سميد وشارب المي يعني صلبة. لقيتها شملتها خاشوقتين روبة اللي هي بعض البلدان يسمونها زبادي، روبة اللي هي زبادي، وخبطتها. راح اخليها محضرة اني بكيس الحلواني، راح افرغها بكيس الحلواني وارجع لكم. انا دبيت بالمقلاية اللي هي طاوة، دبيت شوي تجربة على مود الدهن، نلفها من هنا قبل ما تطلع، ايدي هنا وايدي هنا تطلع. شوف انا اروح خليت هاي تجربة انا على مود الدهن، هاي صغيرة خليتها تجربة على مود الدهن، تمام ما شاء الله. يا روحي شوف ما أحلاها. بعد ما حمر شوي، برا ما حميت الدهن، خليت الدهن يحمى، نصيت النار، لأن احنا ما نريد نحرقها ونخلي بطنها عجين، نريد نستوها احنا من الخارج ومن الداخل. وما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم صل على محمد. بعد ما شاء الله راح اخليها اني، خليها بالشيرة، ما استعجل عليها، اطلعها بين ما اخلصها والثانية وارجع لها. من ارجع لها القاها شبعانة شيرة، اقدر هنا اطلعها. إذا حابة يعني تكثرين كثري، لأنه إحنا كلنا 3 نفرات، يعني هذا يكفينا 3. اقعد ماما. حبايبي يا روحي انتم، شوفن إحنا 3 نفرات، شوفن ما شاء الله تبارك الرحمن، الشكل وحده يسولف، يعني ما يحتاج أشرح وأطول بالكلام، الشكل وحده يسولف ما شاء الله تبارك الرحمن. سهمكم العافية. لا تنسون الاشتراك بالقناة واللايك، وش عندكم على بالكم يعني فشي كتبولي بالتعليقات، تعليقات تهمني أنا تعليقاتكم، وطوني رايكم، جربوها، طوني رايكم بالتعليقات، وأي حلا حابينه أو نسوي اكتبولي إياه بالتعليقات وأنا أسوي لكم.